اسمع، لكل من يلومني بأن لا هم لي إلا سكان العالم الآخر، أدعوكم وبكل بساطة إلى مشاهدة سكان العالم الآخر. عمي تبون، صح فطورك عمي تبون. مانيش فاهم انا، راه يجيك فطور normal وواحد الجردان منا. واحد الجردان منا يسبونا. يسبونا في الشهداء، ها؟ هما اللي عندهم الشهداء وحدهم، حتى واحد في العالم ما عنده الشهداء الا هما. يوميا صباح وعشيه، ما يصوموا ما يفطروا ما يديروا والو، يسبونا في الشهداء. Normal، هادو الشهداء ما خلاوش احفاد، هادو الشهداء ما خلاوش رجال، ماشي قالوا لنا. العالم بأسره لم يقاوم إلا سكان العالم الآخر، لديهم الشهداء، ولا يحق لأي أحد في هذه الدنيا أن يتكلم عنهم أو أن يخوض في ظهرانيهم. اخواني، لا تنسوا شهداءكم. لا تنسوا شهداء. مستعمرات إفريقيا كلها لم تقاوم إلا الجزائر من قاومت الاستعمار. آسيا، أمريكا اللاتينية، لا أحد قاوم الاستعمار ولا أحد له شهداء إلا العالم الآخر. كيفاش انا مربي مليون قنبلة هنايا قابله للانفجار في قنبلة قابلة للانفجار. للانفجار في اي لحظة هنايا. يعبدوا بنادم، يقولوا سيدي، ويقول لك المؤمنون الاخوة. المؤمنون الاخوة ما يسبليش انا الشهداء تاعي ويسب لي والديا ويعيش في بلادي. المؤمنون الاخوة عمي تبون، كي يكونوا ولادي في الغربة يكونوا كاع في بلادهم. كيفاش مليون مروكي هنا خدام ولادي في الغربة؟ يعني المغاربة الذين يشتغلون في الجزائر أصبحوا مليون قنبلة، ولكن لا يعلم المعتوه أن الذي يشتغل بالجزائر فقط الحرفي المغربي، الحرفي الذي حرفته الزليج البلدي، الجبس، النحاس، النقش على الخشب إلى غيره، ويتقاضى 5 أضعاف أجرته. كيفاش مليون مروكي هنا ساكن ولادي في الغربة؟ كيفاش مليون مروكي هنا عندهم سيارات وعندهم سيارات وعندهم، مغلبات عليه اللحية ديالو. ما عندك ما دير، ما عندك ما دير اخويا. مغربي هذا شري انت وبلحيتك وهذا، وعنده خمسة الصاليرات. سكنات ولادي في الغربة، ها؟ واللي يقول لك خاوه خاوه، لا، انا خويا جزائري لا في الغربة هو اللي يسبق هذاك زياده، هذاك ماشي خويا. انا كي زدت لقيت جزائر للجزائريين والجزائري للجزائريه والجزائريه للجزائري وفقط. ما خاصناش خلطوا النساب عمي تبون، ولادنا في الغربة. ما خصهمش يخلطوا النسب، بالحق خلطوها مع الاكراد، خلطوها مع الكراغيله، خلطوها مع الاتراك، مع الالبان، مع الفرنسيين، مع الصينيين حاليا. ما خصهمش يخلطوا الانساب. مجرجرين بعد على والديهم، وهادو المراركه هنايا يدوا في الاورو ويروح يولي فوق بغل للمروك يهرب لنا في الطرد. عمي تبون، يا لازمهم الطرد من الجزائر اليوم قبل غدا. لازم يعرفوا شو حق الشهداء. اقسم بالله ما كاش دولة في العالم تسبنا، ما كاش دولة في العالم تسب الشهداء الا هادو الجردان، هادو وجوه الكف، هادو المداليل، هادو العبيد. خوتي، قلت لكم ما طلعوش في les lives. هو لا يعلم انه اذا طرد المغاربة المتواجدين في الجزائر توقف العمران لديهم، حتى الهوية يا ولد، واو، حتى الهوية التي يتشدقون بانها لهم يريدون استرجاعها على حسب قول عمي تبون. من سيسترجعها لكم اذا لم يكن هناك حرفيون مغاربة في الجزائر؟ ماشي ما كانش كيسبكم، العالم كامل عرفكم على العالم. حتى جزائري يقول لك السكر والقهوه، نوض روح من بلادنا. عمي تبون، الشعب الجزائري يطالب بطرد المراركه من الجزائر اليوم قبل غدا. ما يعيش معنا احنا واحد يسب لنا الشهداء، وما يبقاش تقول لي مشي كاع، خاطر هذاك اللي يقول مشي كاع هذاك غير هو غير مروكي. درتو مع ولاد بلادنا في الغربة، زدتوا ديتوا لهم بلاصتهم هنا في البلاد، وزيدوا تسبوا لنا في الشهداء. طرد المراركه من الجزائر مطلب شعبي. عبد تبون، يجب أن تطرد المراركة الذين يعيشون ويكدرون صفو حياة بولحية. بولحية غلبت عليه اللحية. عمي تبون، يجب أن تجد له حلا يا عمي تبون. ما تعصبش، ما تعصبش، الله يرضي عليك. نموذج صارخ بعقلية العالم الآخر، وأضف ما شاهدناه مؤخرا بالحرم المكي بالعربية السعودية. أما عبر العالم فالفضائح لا تزال. لا حول ولا قوة إلا بالله.